يا الله. شيخ حيدر قطع بينا والله. شيخ عبد العزيز قبل يجي نسمع اخبار. لا لا ترى اي اخر زيارة كانت لك مع الشيخ عبد العزيز والشيخ حيدر كلها. حلو قاعد. صورة تعال صورة زين. الله يبارك فيك. بس الموضوع والله واحد رئيس اخونا العزيز. اي نعم والله يعني الرجل ما قاعد يخلق صوت. يعني هذا احنا لازم نخليه شلون نقول هذا تركيز. الزكاة مني للعشيرة. رصيد، هذا عنده رصيد. هذا واحد. اثنين اخواننا همين قرايبنا الخيالية في كركوك. اي نعم. هسه جايين وفتح الموضوع ابو شيماء، قال القعدة لازم فيها نقاشات نستفيد منها. ما في عاد قلت وين السيد؟ اي نعم. قلت لهم انا والله انا لو باط اروح بكركوك كذا اشوف واحد نتلاقى وجه بوجه ما حد يسلم على واحد. صحيح صحيح. لكن هسه من شفتكم نعم يعني سلمت عليه. صورة وصوت على قولتهم. انا في نفسي ولو ما قلتها لهم. اي نعم. يعني ودي انه ما عندهم ارتباط على جهة الديانة. اي نعم. بس اسمعني يعني احنا كلنا واحد. اي صحيح. ومرجعنا احنا هم مرجعية نمشي ترى.